شوفي، احنا الجزائريين معروفين بلي مقلقين وتمتم نطيروا تمتم، الحوار يقعد اهم وسيلة للتواصل. شوف بلي المشكل مشكل كبير، عندنا مشكل تاع حوار في الجزائر. انا بطبيعتي ma nature انا مقلقه. هكا. انا مقلقة mais je gère، نسي نتحكم في روحي، surtout الى لقيت الطرف الاخر يتحاور. المشكل لو مش برك حوار، خاطر كاين الحوار نقبل اني نتكلم معاك ونجيب معاك النقاش، اما اللغة اللي نستعملها والكلمات اللي نستعملهم والطريقة هي اللي تخصنا. حابك تلقاني داخل راني نغلي، صح نرد لقلبي، ما نحبش نهضر. le couple communique و instruit وكامل والطب يطلقوا بكري، la communication. لا ينجح. علاش؟ لو كان كاينه la communication في les couples، لو كان نسبه الطلاق ما راهيش تتزايد يوم بعد يوم وعام بعد عام. الراجل malgré que ouvert والاخر tout ce que tu veux، كي يتزوج ما يتحاورش مع مرته parce que عيب. هذا البرنامج يبث في هذا التوقيت.